مؤخرا. قد اكتشفنا كائنا مخاطيا لزج يتغذى على الجمال، لا يكل ولا يتعب ولا ينام. الكريتو يلحس شقدو بن حلال. السلام عليكم. اولا باسمي وباسم المشاهدين الكرام بحب اشكرك لانه بفضلك ثم بفضلك رفيقي كان معه شلل تام، قاعد هيك وشاف فيديوهاتك واذ فزع حيله معلم. طلعنا هيك يا لطيف شو صار؟ قام معلم فز رقد رقيد معلم، فصل الراوتر وبزع عليك. قبل ما نشاهد هالفيديوهات اللي بتسبب الشفاء لا تنسونا من الاشتراك والدعم معلم ومعلم. نزل لي ال intro لانه مجمع لي شوية هيك هون. يا مخرج انا الحمد لله والشكر لله شلل ما في، بس في بواسير، فحط لي فيديو بليق بهالاختصاص الله يرضى عليك. جايز شفت وحدة بالسيارة كثير حلوة وكثير خطيرة وكثير محمس اسألها شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي. Sorry، hi. Hi. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. ايه hi. بدي اقول لك اسم الله شو سر جمالك، تغسل العين خطيرة. عرفتني أول شيء. الصراحة أنا عرفتك كرمال هيك محمس اسألك شو سر جمالك، شفتك بالسيارة. ميوز. مين ما بيعرف ميوز أصلا؟ الكل، بس تعرف شو يعني ميوز؟ لازم نعرف أكيد. لا يا زلمة، في حدا ما بيعرف الميوز؟ كل يوم باكل لي ميوزاي على الريق عادي، حتى المشاهدين بياكلوا ميوز، مو؟ بس عزيزي كأنه هي بتاكل ميوزاي من نوع آخر. لا مو عزيزي المشاهد، ليش حاسس إنه نيتك عاطلة؟ ها؟ أكمل يا زلمة أكمل، لا يروح عقل المشاهد إلى مكان آخر، خلقة نيته عاطلة اليوم. أنت ما عملت تجميل ولا ضد، وشو بتعطي نصيحة لكل امرأة لتحافظ على جمالها كونك أنت خبرة بهذا الشيء؟ أكيد أنا أكيد أكيد مع عمليات التجميل. Okay. If it's a must، يعني إذا المرأة بحاجة إنه تعمل عملية تجميل لازم تعمل. Okay. ما بحب المرأة تهمل حالها. مزبوط. وكل شيء بده تظبيط لازم تظبطه. مزموزيل كل شيء بده تظبيط تظبطه. على هالحالة انت رايحة عند صواج مو رايحة عند مركز تجميل. الواضح انه مجلس لك الشمعات ومدقدق لك الطبون ونافخ لك مشتغل شغل الله يعطيه تكسير الايدين يا رب. اكمل يا زلمة. شفت شي تاتويات كثير عليكي حلوين. إيه، identity لإلي، انا كل تاتو عندي identity، وميوز بفتخر فيها. لك الميوز بفتخر فيها. يا زلمة اكيد هون محطوط، قلنا ساعة بنقول لك بتاكل ميوز، اكلة ميوز لوصل لحلقة. وتذكارا لانجازها هاد كتب لنا بين هون، يعني ميوز وصل لهون يعني. اكمل اكمل اكمل، مع شوقتنا نشوف نتائج اكل الميوز. وبالأزرق. بس للامانة شغل الصواج شغل نظيف نظيف نظيف. حط لي اللي بعده بشريك لانه انا بصراحة لقد نفذ صبري. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. Hi سمير. وشو سر جمالك؟ نار محمد. قد ايه بتدفع؟ Wow، قد ما بدك. متعودة دايما. عذرا على هذه الاعياد اللي عم جيبها بهذا الفيديو، ولكن والله مو بيدي مو بيدي يا اخي. يا خلص cancel cancel cancel، يستر عرضك شيله غير بعده اللي بعده. مخرج يستر على طليقتك معلم، حط لنا فيديو نظيف ما جيب العيد فيه بليز. شفت وحدة كثير كثير حلوة. تفضل. عم تتصور وكثير محمس اسألها شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي. Hi. Sorry. Hi. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. صار يعني اسم الله لفتيلي نظري قمر. كلك ذوق. بدي اقول لك اسم الله شو سر جمالك. Are you ready؟ اكيد. انت قل لي. صراحة شايف شي شامية بعينك. شمية؟ شايف حدا عنده شمية بعينه؟ عادي وانا عندي شامية. عمرك شفت الشامية اللي انا ما قلت لك ما بدنا فيديو نجيب العيد فيه؟ بالاذن. اخر فرصة لك، فرجينا نشوف يلا. جاي شفت وحدة بالليل عم تمشي. تعالوا تعالوا معي. ايه قايص وراك وراك، نحن نروح. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. ايه. بدي اقول لك اسم الله شو سر جمالك، تاخذ العين يعني منورة. لحقني مشان تسألني شو سر جمالي. الصراحة عشان هيك لاحق أنا. ايه ايه مشان هيك. ليش هيك انت نيتك عاطلة عن الزلمة؟ طيب يعني طالع يشتغل. بدي اسألك عاملة شي عملية تجميل او بوتوكس او خلاف؟ لا ولا شيء. أبداً. ابدا عمري ما هيك رحت هيك. على حكي. انت ما عملت تجميل ولا ضد، شو بتعطي نصيحة لكل امرأة لتحافظ على جمالها اسم الله مثلي؟ سجل هذه النصيحة في كتبك يا تاريخ، والله الأجيال القادمة لتفلتر علينا تفلتر. اكمل اكمل اكمل. بتعرفي من بعيد مين فكرتك؟ مين؟ فكرتك هيفا وهبي، اسم الله اصلا مثل القمر يعني مرسومه رسم. حدا قال لك هيك منحوتي نحت؟ Guys خفت ما تضربني بالجزدان يا الله. انا عرفت. Guys wow wow، جمالها جمال مش عادي اسم الله. Thank you، bye bye. لك وين رايح وين رايح؟ بالعادة بتلف بزاوية منفرجة، لا انت شايفك رايح بزاوية منفتحة، ولا شكله في كواليس ما بعد التصوير كنت تاكلوا ميوز. ما لنحكي شوية جد، المحتوى اللي عرضناه من شوي توجهه لأمرين: ضعف الشخصية وعدم ثقتك بذاتك. أما بالنسبة للمحتوى بشكل عام فهو عيني لعرض يتحدث عليه النبي عليه الصلاة والسلام في حديثه الشريف. أما بالنسبة لشو سر جمالك، فالسر ما بينعرض على الكاميرا. نور الوجه وجماله بعمره ما كان بالتجميل وبالكريمات وبالعمليات. ربنا كل إنسان ميزه بشيء، وكل إنسان أعطاه جمال. في ناس حلوة أشكالها بس أبشع من أخلاقها ما في. في ناس حلوة أشكالها وحلوة أعمالها. في ناس جمالها بعطائها، في ناس جمالها بنصيحتها. إن شاء الله نكون فهمنا واستفدنا، وشكرا كتير إلك إذا وصلت لهون، هذا الشيء كتير بيعنيني. ولا تنساني من الدعم بالاشتراك وال like وهالحبكشكلات، واستنونا بفيديو جديد. Peace.